रहनुमा टीवी, हर तबके के लिए रहनुमाई सबके लिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न फी ज़ालिका लइब्रतन लिमन यख़शा। अअंतुम अशद्दु ख़ल्क़न अमिस समाउ बनाहा। रफ़अ समकहा फसव्वाहा वअग़طش लैलहा वअख़रज ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها تقواها صدق الله العظيم. الفاتحة.